99.3% دي النسبة اللي رصدتها آخر إحصائية للأمم المتحدة للمرأة عن ظاهرة التحرش في مصر، بعد ما فضل المجتمع لفترة كبيرة رافض مناقشة الموضوع ومعتبره مجرد حوادث فردية. في 2013 بعد تحقيق مشترك تحت إشراف المركز الدولي للصحفيين عن التحرش والاغتصاب في مصر والأردن ولبنان، فوجئت وقتها بأن حوادث التحرش والاغتصاب داخل الأسرة عددها أكبر مما تخيلت، لكن أغلب الضحايا ما بيتكلموش. علشان كده قررت أعمل تحقيق استقصائي علشان أعرف ليه الضحايا ما بتتكلمش، ويا ترى دي مجرد حوادث فردية ولا ظاهرة كبيرة مسكوت عنها. الصعوبة كانت في الوصول للضحايا وإنهم يتكلموا، علشان كده قررت إن أنا أعمل استبيان على الإنترنت علشان أسهل الطريق على الضحايا إن هم يتكلموا. على مدار عدة شهور كان ضحايا كتير سجلوا في الاستبيان. نتيجة الاستبيان وضحت إن جرائم التحرش والاغتصاب داخل الأسرة منتشرة في معظم المحافظات وفي كل الطبقات والمستويات. القاهرة وهي العاصمة سجلت أعلى النتائج، وبعدين الجيزة، وبعدين الغربية. نسبة 35% من اللي اتفاعلوا مع الاستبيان أقروا بأن هم تعرضوا للتحرش أو الاغتصاب داخل الأسرة. ضحايا كتير من اللي سجلوا في الاستبيان ما كانوش موافقين خالص إن هم يتكلموا قدام الكاميرا لحد ما ظهرت مريم. أنا أول ما شفت الاستبيان على الإنترنت أنا شفته بالصدفة، وحسيت إن هو طوق نجاة ليا. أنا كان نفسي أطلع بوشي مبدئيا، يعني كان نفسي أطلع للعالم كله، كان نفسي أصدمهم وأقول لهم لأ، في حاجة اسمها زنا محارم. مشكلتك إيه؟ إن أنا واحدة اتعرضت للاغتصاب أو محاولة الاغتصاب من أقرب الناس ليا، وللأسف هو عمي، مش حد غريب عني يعني. أنا كنت في يوم عادي جدا نايمة في سريري في بيتي، وعمي كان بايت عندنا في البيت، وصحيت من النوم لقيت عمي نايم فوقي وبيحاول يغتصبني. طبعا أنا الأول كام ثانية أنا ما كنتش مدركة اللي بيحصل. أول ما بدأت أستوعب الموقف زقيته من على السرير، وقع على الأرض، ووقفت، وبدأ يحصل بينا شد وجذب، ويمسكني من جسمي بمنتهى القوة طبعا، وهو على قد قوته كان ماسكني، وانا على قد ضعفي كنت بحاول ادافع عن نفسي. اتكلمتي مع حد في الموضوع ده من الأسرة أو كان إيه رد فعلهم؟ صدمني جدا رد الفعل. لا، ما تتكلميش، عشان انتي لو اتكلمتي عيب، الناس هتقول ايه؟ الناس مش هتبص له هو، هتبص لك انتي كنتي لابسه ايه، وده اول سؤال اتسالته. فسكت او مش سكت، انهزمت، انكسرت. يعني انا بالنسبه لي الموضوع شويه كان انه حد يقتحم حصن الامان بتاعي جوه البيت ده، هو ده اللي مخليني اقولك انها مأساة. يعني بص، انا بالنسبه لي الموضوع ده يعني حصل من فتره طويله، من حوالي 8 سنين مثلا. مشكله انه كل اللي حواليا نسيوا، بس انا لسه ما نسيتش ومش قادره انسى، وكل ما بشوفه قدامي بحس ان جسمي كله وجعني. انا نفسي كل بنت او كل ضحيه مرت بموقف زي ده، يا ريت ما تخافيش مهما كان اللي حواليكي بيحاولوا يخوفوكي ويرهبوكي انه لو اتكلمتي هيتعمل فيكي او الناس هتقول عليكي ايه، او ما تخافيش واطلعي وقولي انا حصل معايا كذا، وشوفي اي مكان، الجئي لاي مكان ممكن يوفر لك الحمايه النفسيه، الحمايه او الرعايه النفسيه او الرعايه الطبيه.
اكيد اكيد هتوصلي، اكيد هتلاقي حد يسندك حتى لو اقرب الناس ليكي اتخلوا عنك، اكيد اكيد هتلاقي ايد تساعدك. ما تستسلميش وما تتكسريش. الناس هتقول عليكي ايه؟ وقفت كتير عند كلام مريم. هو ليه المعايير بتتبدل؟ ليه الأهل أول ما بيلوموا الضحية؟ ليه المطلوب من الضحية إنها تسكت وما تتكلمش؟ أخدنا القرار إننا أوصل مريم بمركز متخصص عشان نعرف منهم حجم الجرائم دي قد إيه، والتأثير النفسي على الضحايا بيوصل لحد فين، وعشان أي ضحية تانية تعرف تتصرف إزاي وتروح فين لما تلاقي الأهل والمجتمع واقفين ضدها. احنا دور المركز دور متشعب، يعني مش من ناحية قانونية بس او ناحية اجتماعية. هو لينا تدخل قانوني، لينا تدخل اجتماعي ونفسي، ولينا تدخل اقتصادي وتدخل تعليمي الأحيان. فدور المركز أنا بعتبره دور متكامل وليس بيركز على جانب معين من الأدوار. يعني كمان لما بنيجي بنقعد مع الضحية بيبقى إذا كان كبير أو صغير بيبقى عنده الرغبة الداخلية إن هو ينتقم. إذا كانت دي ما بتتقالش بشكل مباشر وبشكل مباح، بس أنت بتلمسها من طريقة الحوار. حد مكسور قوي، حد اتجرح قوي، حد اتجرد من طفولته، من شبابه، من مرحلة من أجمل مراحله مع أعز وأقرب الناس ليه، فبتبقى طعنة وبيبقى الحزن أكبر وأعمق والجرح أعمق بكتير جدا. كان يهمني أعرف من الأستاذة ماجدة بصفتها أخصائية اجتماعية بتتعامل مع كل أنواع الضحايا، جرائم التحرش والاغتصاب داخل الأسرة بتمثل ظاهرة لازم ننتبه ليها ولا مجرد حوادث فردية؟ لا طبعا هي مش ظاهرة فردية نهائي خالص، لا هي بدأت تظهر وتتنطر على سطح المجتمع المصري. مع الأسف في آباء لا يستحقون الإبوة. نتائج الاستبيان وضحت نقطة مهمة جدا، وهي انتشار الحوادث في كل طبقات المجتمع مش بس في الطبقة الفقيرة. ضحايا كتير من اللي سجلوا في الاستبيان كانوا موافقين ان احنا نتواصل تليفونيا او مقابلات شخصية او عن طريق الانترنت ويحكوا القصص اللي حصلت معاهم، لكن كانوا رافضين الظهور قدام الكاميرا. جات لي معلومات ان في ضحية في الغربية بلغت الشرطة ان ابوها بيغتصبها، فقررت اروح الغربية عشان اعرف ازاي قدرت تنجح في انها تكسر حالة الصمت وتاخد خطوة في ابلاغ الشرطة. كان بيقول لي انا تعبان وعايز الحاجه دي منك وهاخدها غصب عني. كان تعبان وامك مش مريحاني. هو اول ما بدأ التحرش قلت لوالدتي وهي ما صدقتنيش، قالت لي عيب، ما فيش اب بيعمل كده مع بنته. قلت لها لا، هو بيعمل كده وبكره هيجي اليوم اللي هيثبت لك فيه. ورحت عند خالي وعم عرق وعم وجه ابويا، وابويا نكر كده. فروحنا لمحامي والمحامي قال له لا ما تروحش. وقعدت عند خالي وامي هي اللي ودتني لابويا، هي اللي اصرت انها ترجع لابويا تاني، فخدتنا ورجعتنا ليه. تاني مرة لما تم الاعتداء عليا بالغصب رحت لعمي، يعني اقتنع بها شوية لانه عارف حاجات ياما عني، فرفض انه يرجعني لابويا. فابويا جاب بلطجية على اساس ان هم ظباط ورونا الكرنيهات، فاحنا صدقنا ان هم ظباط. فبعدين مشينا روحنا لان هم بهدلوا عمي وضربوه. روحت لابويا تاني يقول لي ابوكي مهما عمل فيكي ما تفضحيهوش. عرفت ازاي ان انت حامل؟ كنت رايحه اكشف عن الدوره الشهريه، انقطاع الدوره الشهريه، ففوجئت ان الدكتوره قالت لي ان انت حامل في الشهر الخامس. فقلت لامي ما صدقتش، فلما راحت اتاكدت هي بنفسها رحنا عند خالي، كلمته في التليفون، كلمها للاسف بكل وقاحه وقال لها انا عارف، ارجعي لي وبلاش نعمل غلط، انا عملت غلط نقدر نصلحه، وانا هعمل لبنتك اللي هي عايزاه، بس بلاش الفضيحه. فهي رفضت. جالنا نشيل، وبعد ما اتطلقت رحنا حللنا
وفضل جالنا بعدها بيوم، بعد الطلاق بيوم فضل يحب على رجليها ويقول لها انا عايزك، انا مش عايز العيال، انا عايزك انت. بتقول له لا عملت كده في بنتك، الله غصب عني، غصب عني عملت كده، انا كنت تعبان وما قدرتش. بس فكان الحل ان احنا ننزله. الدكتور قال لها لما رحت قال لها انا ما اقدرش اعمل كده لان هي هتموت من ايديا، سنها صغير وهي ضعيفه، مش هقدر اعمل لها العمليه دي. عرفت من ياسمين إنها كانت خايفة إنها تبلغ الشرطة، لكن اللي شجعها على الخطوة دي إن خالها كان واقف جنبها وبيساندها، وده اللي خلاها قوية وتقدر تاخد الخطوة دي. فحبيت أعرف منها ليه الضحايا بتخاف تبلغ الشرطة. بيخافوا من كلام الناس، من الفضيحه، او يمكن هما بيكونوا اصلا اتدمروا لما يلاقوا ابوهم بيعمل كده، مش همهم اي حاجه تانية، خلاص طالما شافوا الولد بيعمل كده مين تاني حن عليهم في الدنيا دي كلها؟ مفيش. بيبقى قلبهم خلاص انكسر، حياتهم اتدمرت ومستقبلهم اتدمر، فما فيش حل قدامهم غير ان هم يسكتوا بس، زي ان الايام هتقوم. قررت أروح مركز متخصص في الدعم القانوني، علشان أكيد في حالات تانية زي ياسمين وخايفين يبلغوا الشرطة. فكنت عايز أعرف إيه أهم الصعوبات اللي بتقابل الضحايا لما بياخدوا خطوات في إبلاغ الشرطة. طيب هو العادي سواء ان هي جات لنا هنا في المركز او انها يعني توجهت للشرطة من مع نفسها، انه اولا لازم يكون معاها محامي. تمام. الحاجة التانية انه هتعمل محضر في اسم الشرطة بعد كده هتحولها على النيابة المختصة. النيابة بعد ما هتسمع أقوالها وأقوال الشهود، إذا كان في شهود هتؤمر بتحويلها للطب الشرعي بعد التأكد من صحة الواقع عن طريق التحريات. بعد ما بيجي تقرير الطب الشرعي بتقوم النيابة بتحيله للمحكمة بحيث انه يتحدد له جلسة وبينزل قضية وبتاخد إجراءاتها وبيتم الحكم فيها. حالة ياسمين كانت مسيطرة عليا بشكل كبير، لأنها مش بس قالت إنها تعرضت للاغتصاب من الأب وبقت حامل، لأ كمان عشان اتكلمت مرة واتنين وتلاتة لكن محدش صدقها. فكان لازم أروح تاني الغربية وأعرف الجزء التاني من القصة من الأب. عرفنا إن الأب اعترف في تحقيقات الشرطة إن هو الفاعل، لكن لما جه قدام الكاميرا عملت معاها اي حاجه؟ لا خالص. البنت بقى بتحكي له بقى، بتقول له ابويا بيغتصبني، ابويا مش عارف ايه، كل ده انا ما اعرفش. لما قلت له يا مصطفى ما فين، بعدها بيومين اتنين قلت له ما تجيب لي البنت وتيجي يا مصطفى، قال لا كنت عاوز تشوف بنتك، تعالى شوفها. طب ليه؟ انا عاوز اعرف. قال لي هي بقت بنتك دلوقتي؟ قلت له بنت يعني ايه؟ بتتكلم ازاي دي؟ قال ما بقتش بنتي. امه رحت جبتها، خدت ناس زمايلي ورحنا جبناها. في ايه بقى يا حبيب قلبي؟ انت رايحه تقولي لعمك مصطفى ان انا بجتمع معاك يا بنتي؟ قالت لا ما حصلش. قلت لها يا بنتي ده انت قايله له يا بنتي ومجتمع معايا. قالت ما حصلش والله يابا، ما حصلش والله. قالت تعالى لك على الصراحه يابا ما تضربنيش. قلت لها مش ضربك يا بنتي والله ما انا ضربك. في ايه بقى؟ قالت انا بحب اسلام يابا. قلت لها يا بنتي انا هساعدك وانا اساعدك. انت وافقت لها على الجواز ده؟ هي كانت قبل الموضوع ان انت توافق ولا ترفض هي راحت لعمها وقالت له ان انت بتنام معاها صح؟ ايوه حصل. انا مش عارف برضه. بس ساعه البيت دي تاني مره بعد اذن حضرتك، دي تاني مره قبل كده قالت لامها خلي ابويا يطلقك. ليه؟ ليه ياسمين قالت لها كده؟ ابويا بيجتمع معايا. انت كده عندك الاربعه بتوع البيت، مراتك وابنك وبنتك الكبيره اللي هي بلغت وبنتك الصغيره. اتفضل. صح؟ اتفضل. واخوك. اتفضل. يعني اتوقع ان اخوك ممكن يقف جنبك، اخوك قال لك لا ما تجيش تشوفها دي تفضل عندك، ده ما سالكش. كلهم مصدقين البيت يا سعاده الباشا. سألته ليه لما الأم طلبت الطلاق وبلغته إن البنت حامل طلب منها إنها تستر عليه وترجاها ما تعملش فضيحة. يوم ما اتحايلت عليه قال طلقني ابريني، طلقني الاول يا اما اوديك المركز. انا هلم عليك الفضيحه. قلت له طب استر علي. اتحايلت عليه قلت لها استر عليا يا ام ناصر. قالت استر عليك بس طلقني الاول. قلت لها حاضر. قعدت اتحايل عليها عشان الايه تحليل الطلاق الاول. ورحت طلقتها وبنتنا عند المأذون. خدت حضرتك خدت بعضي ومشينا. طب ما سالتش نفسك يعني هي لو هي قلت لها حللوا له بقى
عايزه تعمل لك مشكله وعايزه تطلع عشان يعني تلبسك بقى في اي حاجه، هي تاخد منك اي اللي حيلتك يعني. هي لا، هي ما طلبتش ده، هي واحده عايزه تطلق وخلاص. بس بصراحه ما سالتش نفسك ليه؟ بصراحه عايزه اتطلق، مش عارف يا باشا. وهي قالت البت حامل. طب المشكله نقربها يعني. حامل من مين؟ قالت منك. قررنا إننا نخفي وش الأب علشان مفيش حكم صدر ضده، وقررت أقابل الأم علشان أعرف ليه ما صدقتش البنت من البداية. لان ده اب وده امانه معاه، وانا كنت بشتغل وسايباهم في البيت ده، وديت امانه معاه سايباهم معاه، ما كانش بيشتغل خالص. قلت لها ده اب، ده ابوك ياسمين، ويعني مفيش اب يعمل كده، وما دخلش عليها الموضوع لان احنا متربيين مع بعضنا عيال وكده، ما دخلش عليها الموضوع يعني. فسكت. ترجت قالت له مره ثانيه، فسالته قال لي ما حصلش مني حاجه، لان دي بنت وحته مني وما اعرفش ايه، وانا اعمل كده وانا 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 فدخل عليها الايه القول بتاعها، سكت. فانا كنت في الغد في يوم وجت لقيت عيالي ما هماش في البيت، لقيت الجيران بيقولوا لي عيالك مشوا، بقول لهم مشوا راحوا فين؟ قال ابوهم ضربهم ومشوا راحوا عند ستي. رحت وراهم، راحت البت بقى ايه زي اللي اتفجر، انت مش مصدقاني يما، انت ما اعرفش ايه يما. برضه راح معيط بقى وقال لي انا ما عملتش كده، انا ما خلتش كده، انا عمري ما اعمل كده. كلنا صدقناه تاني، واخوه والكبير وابن عمه محامي وانا صدقناها من عياطه ووالده، ما صدقناش الموضوع وروحت. ولما جيت بنت مشت وقالت كده عند اخويا وعند في البيت عندنا، قلت له قبل الكلام ده كده كله، قلت له روح اتجوز، انا مش مالي عنك، روح اتجوز، سيبني اجري على عيالي وروح اتجوز. وسكتنا على كده. لقيته بقى ما اعرفش بقى اللي دار بناتهم تاني بقى، ده كل اللي اعرفه. انصدمت بقى ديك النهار يعني من قيمه 10 ايام بس بحاجه. كان يهمني قوي أعرف هيتصرفوا إزاي مع الجنين. انا بيني وبينها كنت عايزه انزله على الساكت عشان الفضيحه. فقال لي ايه خلاص، وهي اخرتها كده قالت لي يما احنا عايزين نلم الموضوع يما، وبلاش فضيحه عشان يما وعشان زمايلي وكده، وانا في الدراسه وكده. ولما رحت عند اخويا بيتصل عليا بودي له اكل كل يوم في الجراج دي. قال لي ما جبتش الاكل ليه وجيت وكده، قلت له انا مانيش جاي. قال لي ليه وفي ايه؟ قلت له ياسمين تعبانه شويه. قال لي في ايه؟ قلت له ما فيش. في ايه؟ قلت له ما فيش. فقال لي لازم تقول. قلت له بنتك حامل. دور العيات البكش بتاعه ده، طب تعالي وهنلم الموضوع، طب تعالي ما اعرفش ايه، طب تعالي هنلم الموضوع وما تفضحونيش، استر عليا. قلت له ماشي. طيب انت لما انت قلت له بنتك حامل، ما شكش ان يكون حد تاني ما قالش اي حاجه؟ رمى بلاها على اسلام ده، كل اللي على لسان اسلام اسلام اسلام. ده اول ما قلت له ولا بعد كده؟ هو من اول ما قلنا له مش انا، مش مني، مش انا، مش مني، اسلام. استر عليا عشان يعني هو اب للاسره كلها، ولا عشان هو اللي عمل كده؟ ربنا يعلم بضميره، ما هو لو مش هو اللي عامل كده بيقول استر عليا ليه؟ ده كان نزل لي وقتي ذبحني في بيت اهلي، صح ولا انا غلطان؟ كان واضح إن القضية معقدة. البنت بتأكد إن الأب هو الجاني، والأب بيؤكد إنه بريء، والعجيب إن الاتنين بيطلبوا عمل تحليل DNA علشان يثبت كلامهم. لكن شدني في موضوع ياسمين إن لو الأم صدقت الموضوع من البداية كان حاجات كتير اتغيرت، يمكن كانوا لحقوا البنت قبل ما تبقى حامل. المجلس القومي للمرأة عمل استبيان في كل محافظات مصر عن كافة أشكال العنف ضد المرأة، ومنها الضحايا اللي تعرضوا لحالات التحرش والاغتصاب داخل الأسرة. فقررت أروح للمجلس القومي للمرأة علشان نعرف نتيجة الاستبيان وأسباب الجرائم دي ودور مؤسسات الدولة. نتيجة الاستبيان وضحت إن عدد ضحايا التحرش والاغتصاب داخل الأسرة كبير، وفي كل المحافظات والمستويات. أكبر عدد كان في محافظة القاهرة والبحر الأحمر، وبعدين الوادي الجديد. الاستبيان ده كان نواة، كان بداية إن احنا نعرف هل فعلا في مشكلة، والمشكلة دي عبارة عن ظاهرة ولا أقل من كده. فالنتيجة ظهرت طبعا إن هي للأسف إن احنا فعلا عندنا مشكلة كبيرة، ظاهرة، هي ظاهرة بتشمل كل الطبقات للأسف الشديد. هو كانت من أهم النتائج بتاعة الاستبيان إن أنا آخد من السيدة أو الفتاة اللي تعرضت للعنف حل من وجهة نظرها هي الشخصية.
واحنا بنينا على هذه الحلول في ان احنا بقى طبعا دورنا احنا واختصاصنا كمجلس قومي المرأة، يعني انا ما اقدرش اقول ان انا جهة تنفيذية، لكن انا دوري بقى في مسألة التنسيق وان انا اخرج مثلا قانون شامل، وده اللي احنا عملناه فعلا. يعني احنا عملنا قانون شامل لكل انواع العنف بما فيها بالذات كمان حالات العنف الاسري، وعرضناه على وزارة العدل، ونأمل ان هو يتم مناقشته في البرلمان. بقيت بقى الوزارات احنا بننسق معاها، وهم الحقيقه زي ما بقول لك كلهم عندهم رغبه شديده جدا في ان احنا نحل المشكله، لان المشكله مش بس داخل الاسره. يعني الشخص اللي بيتحرش او بيعمل نوع من انواع العنف لحد من افراد اسرته هو بيعمل نفس التصرف ده بره للاسف الشديد. بعد ما حصل ضجة في الإعلام على قضية ياسمين، فجأة ظهر إسلام واعترف إن هو الفاعل، وقدم عقد جواز عرفي بيثبت إن هو اتجوز ياسمين قبل اعترافه بيوم. عرفت من تحقيقات النيابة إن ياسمين راحت وطلبت تغيير أقوالها، وقالت إنها اتجوزت إسلام وبتطلب عدم عرضها على الطب الشرعي وحفظ القضية، وبتنفي التهمة عن الأب، وبالتالي خرج الأب إخلاء سبيل على ذمة القضية، واتحبس إسلام لأن ياسمين سنها 15 سنة. العجيب إن كل الأطراف في القضية ما طلبتش عمل تحليل DNA لحد ما تحول إسلام لمحكمة الجنايات. وقتها جالي تليفون من محامي إسلام بيقول إن في حاجات مهمة ظهرت. اتضح إن اللي هو شقيق المتهم الأول ويدعى عبد العال قام باصطحاب إسلام إلى المأذون، وقام إسلام بتحرير وثيقة عقد زواج عرفي، وقام إسلام بتحرير إيصال أمانة بأنه لا يذكر شقيق المتهم الأول وهو عبد العال. في الجلسة اللي هي إن شاء الله تتحدد لإسلام في محكمة الجنايات هنطلب من عدالة المحكمة تحليل DNA، وهنبين لعدالة المحكمة أن هناك أسباب جديدة قد طرأت بالفعل، قد يكون من شأن هذه الأسباب التي ظهرت أنها تغير مسار هذه القضية. ظهر معانا في الاستبيان حالة، بس الحالة دي كانت صعبة جدا. بنت متخرجة من إحدى كليات اللغات ومن أسرة مرموقة، قالت إنها بتتعرض للاغتصاب من الأب. المفاجأة إن الأم كانت عارفة، لكن طلبت منها إنها ما تتكلمش علشان منظر الأسرة قدام الناس ما يتأثرش. البنت وافقت إنها تسجل معانا وتطلع قدام الكاميرا، لكن قبل إذاعة التحقيق طلبت مننا البنت إن إحنا ما نذيعش أي حاجة لأنها خايفة من رد فعل الأب. وصلناها بمركز من المراكز المتخصصة اللي تقدر تساعدها في توفير منزل آمن بعيد عن الأسرة. كل الشهور اللي اشتغلت فيها على التحقيق وكل اللقاءات سواء للحالات أو المتخصصين كانت بتؤكد إن المشكلة كبيرة وخطيرة فعلا، وإن على الأسر والمجتمع إنهم يساندوا الضحايا ويشجعوهم على إنهم يتكلموا. والدولة من ناحيتها لازم تجمع الخبراء والمتخصصين علشان تعمل دراسات وإحصائيات توضح حجم المشكلة وتقدم الحلول المناسبة. والضحايا لازم يتكلموا وياخدوا خطوات إيجابية إنهم يبلغوا عن كل الجرائم الأسرية اللي بتحصل خلف أبواب الصمت.